ليلة ختامية، الجمهور كان جالس كيتسنى الفنانة الكبيرة، ولكن لحظة واحدة كانت كافية باش يتحول كل شيء لصدمة واحتقار وغضب جماهير. ما كتغنيش كتضحك علينا حنا اون باي دي سميتو وتضحك علينا. نو سي با 1500 ال 91,000 ريال اللي مشات ليا. 90 فرنسا خواتاتهم وما دخلتوش. ندمت. المهم السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. مهرجان موازين اللي كان معروف بالحفلات العالمية تسد هذا العام على ايقاع فضيحة. بطلتها كانت شيرين عبد الوهاب، الفنانة اللي كانوا الناس كيتنغموا بالصوت ديالها. رجعت كتغني بالبلاي باك. بالمناسبة البلاي باك هو شي حاجة مسجلة والواحد غير كيعاود ولا كيردد بالفم ديالو بدون ما انه يتكلم، وهذا الشيء كامل وسط الجمهور كان جا من مدن بعيدة باش يسمع الصوت الحقيقي ديال شيرين عبد الوهاب. نبداو الحكايه. الناس بداو كيتجمعوا في المنصه ديال النهضه في الرباط في الحفل اللي كيتسناوه منذ 9 سنين. يعني شيرين ما عمرها جات لمنصه موازين الا بعد 9 سنين. شيرين عبد الوهاب، صوت مصر، صوت الاحساس، رجعت للمغرب والجمهور المغربي استقبلها بحراره. طلعت فوق الخشبه كتشعل الاضواء، تصفيقات، صراخ. شيرين كتقول وحشتكم. ولكن هاد اللحظة اللي كان خاصها تكون البداية ديال الحب كانت هي البداية ديال الفضيحة. شيرين عبد الوهاب غنات أغنية هانساي، ولكن المفاجأة صوت تسجيل بلاي باك كامل. الجمهور المغربي هنا بدا يغضب، بدا كيصفر وكيحتج. الناس خرجات من الحفل والناس بقاو كيهتفوا فين صوتك، بغينا اللايف. يعني أنها تغني بصوتها الحقيقي. صفوف من المتفرجين كانوا مصدومين، والبعض شراو تذكيره غاليه، وبعضهم جاو من مدن بعيده كانوا كيتسناو لحظه الوفاء. ولكن لقاو شيرين غير كتحرك الفم ديالها فقط. ولكن اللي بغينا نعرفوه حنا حاليا، واش فعلا شيرين خانت الجمهور ديالها ولا كانت مضطره؟ المصادر كتقول ان شيرين كانت في ظروف صحيه صعيبه قبل الحفل، والطبيب ديالها نصحها ما تغنيش نهائيا. كانت في حاله ارهاق بدني ونفسي، ولكن ضغط المنظمين وحجم الجمهور الكبير خلاها توافق حتى ولو بصوت غير مسجل. والمدهش في الامر حتى الفرقه ما كانتش منسجمه معاها، وحتى لما قررت انها تغني لايف كانت كتبان كتشوف واحد الطابليط اللي كان قدامها باش ما تنساش الكلمات. وهنا الجمهور زاد حقد ديال بصح، لان الجمهور مخلص فلوسه، لان الجمهور جاي من مكان بعيد، لان الجمهور جاي من مدن بعيده باش بحرا يحضر. اللي جاي قبل بالساعه واللي جاي قبل بعشرات السوايع بحرا يحضر لهذا الحفل هذا المثير. دابا غادي نشوفوا من ناحيات الفنانين والصحفيين شنو قالوا على هذا الموضوع هذا. نبداو بماجدة خير الله، واللي كتقول شيرين كان خاصها تعتذر، ماشي تطلع وتسجل وتضحك على جمهور واعي. وطارق الشناوي كتب اللي دارتو شيرين خيانه غير مباشره للجمهور المغربي. يعني هنايا كنشوفوا ان الفنانين المصريين حتى هما متضامنين مع الشعب المغربي. ولكن وسط هذا الهجوم هذا خرج الفنان فاضل شاكر وقال ان شيرين انسانه قبل ما تكون فنانه، واللي كيطالب منها الكمال وما كيعرفش قيمه الظروف النفسيه اللي كتمر بها. الناس تقسموا، كاين اللي تضامنوا معاها وكاين اللي قالوا حتى لو كنتي مريضه الجمهور المغربي ماشي لعبه. هادشي اللي شفناه حنايا حاليا في الصحافه المصريه، كاين اللي تضامن معاها وكاين اللي كان ضدها. شيرين من بعد الحفل خرجت على منصه الانستغرام وقالت اكثر من 500 الف حضروني. وبطبيعه الحال المحامي ديالها خرج واعلن على انه غادي يتابع اي واحد كيهددها واي واحد كينشر شائعات عليها، وهدد منع تسجيلات الحفل. ولكن الحقيقه بقات واضحه، شيرين عبد الوهاب ما كانتش مستعده، والجمهور المغربي كان اكبر من مجرد حفل فاشل. دابا حاليا سؤال للجمهور، شنو رايك؟ واش شيرين ضحيه المرض فعلا ولا الجمهور المغربي عنده حق يطالب باحترام كامل؟ شارك معايا الراي ديالك في التعليقات وخلي صوتك يوصل للنجوم. ما تنساش دير لايك وتشارك في القناه، وديما خليك معنا باش تشوف الجديد.